أحمد الله تعالى وأشكره وأصلي وأسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خوتي خواتاتي. في هذا الفيديو الجديد من الكور ديال التورسور سينيماتيك شفنا لا نوتاسيون ديال ان تورسور سينيماتيك، وقلنا بلي ان تورسور سينيماتيك كيتكتب على هذا الشكل دو جي بارابور ا اي، كيتكتب دو نوتاسيون. هاد لا نوتاسيون هادي مثلا بي سويفون اكس بلس كيو سويفون y plus R suivant Z plus U suivant X plus V suivant Y plus W suivant Z au point P qui est égal dans la base B P Q R U V W P. هادو هما les deux écritures. قلنا غادي نشوفو كيفاش نباسيو من هاد ليكريتور لهاد ليكريتور ومن هاد ليكريتور لهاد ليكريتور. شنو كنديرو؟ هاد ليكريتور هادي كتهمنا، هاد ليكريتور فيرتيكال كتهمنا في لابرونتيساج ديال هادوك لي تورسور سينيماتيك يعني العاديين. C'est-à-dire, l'écriture ديال هاد les notions verticales permet de retenir facilement ces torseurs. يعني كتسهل علينا باش نحسبوا هادوك les torseurs particuliers. Par exemple, ديال la liaison pivot, ديال la liaison glissière, etc. من les liaisons. ولكن هاد l'écriture هي l'écriture اللي مزيانة وخصنا نديروها في هاد l'écriture. Donc كاين deux écritures غادي نشوفوا le passage l'un l'autre. صافي. بالنسبة لهنايا غادي تقولوا لي ساهل يعني نباسيو بحال هاد الشكل يعني ساهل. لا، كاين دو سيتوياسيون تقدروا تطيحوا فيهم. الا كانوا عندنا خصك تشوف لا ريزولطونت وخصك تشوف لو مومون. بالنسبه لا ريزولطونت يعني لو مومون سيكسبريم دون اون سول باز. الا كانوا اكسبريمي دون اون سول باز صافي لو باساج ساهل، يعني غادي دير بحال هاد لو باساج يعني كيكونوا اكسبريمي دون اون سول باز. دابا المشكله فين كاينه؟ المشكله كاينه في لا ريزولطونت و المومون كي سيكسبريم بليزيور باز. يعني مثلا لا ريزولطونت هذه هي exprimée dans la base B، يعني dans la base B X Y Z ياك. ومثلا المومون exprimé dans la base B prime X prime Y prime و Z prime. صافي مثلا بحال هكا. اذا واش نقدو نديرو هاد لو باساج؟ لا ما نقدوش، لان هنا لاحظ معايا الشرط ديالي شنو خص يكون عندي لو بوين ويكون عندي لا باز ديالي. هنا لو بوين و بيان سور لا باز راها كتبان لي هنايا، لا باز كتبان لي بحال. اذا هذا هو لو باساج ديال من وحده للاخرى. يعني باش نباسي من وحده للاخرى خصني ندير اتونسيون من جوج ديال الحوايج، من الريزولطونت ومن المومون نحضيهم. واش نحضي فيهم؟ نحضي لا باز ديال فين راهم مكتوبين، لان الا ما كانوش عندي لا باز مكتوبين ما نقدش ندير لو باساج. اذا شنو هو الحل انك شنو دير؟ انك تحاول انك تخدم بهاد ليكريتور. الا ما طالبينش منك هادي ولا ما تخدمش بها، الا كانت يعني مفروضه عليك وكتجيك سهله تخدم بهادي، حول هذيك لا باز بي بريم حولها لبي. واخا هادي ما كنصحش بها وما ديروهاش، يعني ما كتبقاو تضيعوا راسكم في الحساب وغادي يزيدوا عليكم لي موا اكسيتيرا. اذا لو باساج راه ساهل. باغ اكزومبل باش تعقلوا عليها شنو كديروا؟ يعني لو باساج من هادي لهادي كتحط لا باز ديالك. لا باز ديالي شنو هي اكس Y Z ياك. X كترتبط مع هادي، Y مع لين الجوجة ومع هادي مع لا لين الثالثة. هادو اللي كيكونوا هنايا كيوليو يعني اوريزونتال كيوليو فيرتيكال P Q R، وهادي U V W كيوليو بحال هكذا U V W. بطبيعة الحال اون فوا تكتب هكذا، ها هي لا باز راني كتبتها. لا باز سوا تكتب بي سوا تكتبها هكذا كيما راني كاتبها، و بيان سور خصك تقول لي لو بوين او il exprime ce torseur. صافي. اذا نتفاهمنا على هاد الحاجه. غادي نمشيو دابا لواحد لي نوتاسيون اللي هما مهمين ديال العلاقه ما بين، لان كتقول كاين اللي كيتخربق، كاين اللي يقول لي مثلا كنهضر على اوميغا دو جي بارابور ا اي ياك. واش نقد نهضر على اوميغا دو اي بارابور ا جي؟ نقولوا وي. هادي شفناها في واحد لو كور بلي ان نقدو كاينه علاقه ما بيناتهم، ودرنا لا ديمونستراسيون ديالها. شنو استنتجنا بلي ان اوميغا دو جي بارابور ا اي par calcul égale à moins oméga de i par rapport à j, tout simplement. La même chose pour la vitesse. La vitesse de a qui appartient j par rapport à i
égale la vitesse de A, égale à moins la vitesse de A qui appartient à I par rapport à J. Wacha, réellement, A n'appartient pas à I, ولكن نقدروا نديروا لو باساج. من خلال هذا الشيء نقدروا نستنتجوا واحد الحاجه. نستنتجوا شنو نستنتجوا؟ بلي ان لو تورسور دو جي par rapport à I شنو كيساوي؟ très bien, tout simplement ما هو الا moins le torseur de I par rapport à J. يعني نتايا مثلا انت في واحد لو دي اس كنت تحسب بهذا لو تورسور دو I par rapport à J. واحد كان يحسب بهذا شنو وحتى تقولوا راني غلط باش ندير جيبا، لا زيد واحد لو موا وتهنى مع راسك صافي. اذا شنو كتساوي هذه؟ كتساوي بطبيعه الحال موا اوميغا اي جي وهنا شنو كتساوي موا في ام اي جي ولا بي ولا سي با موا هنا سميناها اي جي tout simplement avec هنايا خصك دير لي الاخر واش تفهمنا على هذه المساله. اذا بطبيعه الحال الا ما فهمتوا شي حاجه ولا هاي كاين لي كومونتير سولو ما كاين حتى شي مشكل. نمشي دابا للكومبوزيسيون دو موفمون اي تورسور. كومبوزيسيون حنا كنا شفنا هاد الكومبوزيسيون ديال الفيتاس وكومبوزيسيون، دابا نمشيو نديرو كومبوزيسيون دو موفمون والعلاقه مع اي تورسور، العلاقه مع لي تورسور. هاد الكومبوزيسيون موفمون تورسور راها باينه. يعني شنو شفنا الا كتعقلوا معايا؟ شفنا بلي ان لا فيتاس مثلا دو ا كي ابارتيان جي بارابور ا اي كتساوي هي لا فيتاس دو ا كي ابارتيان جي بارابور ا ك بلس لا فيتاس دو ا كي ابارتيان ا ك بارابور ا اي. هادي قلنا بلي هذا هو كومبوزيسيون دو موفمون ياك. حتى هنا نقدروا هنا نهضروا على التورسور، كنقدروا نديروا كومبوزيسيون دو تورسور. بيان سور ماشي نقول كومبوزيسيون دو تورسور، ولكن كتسمى كومبوزيسيون دو موفمون اي تورسور، يعني بمعنى ان واحد لو تورسور دو جي بارابور ا اي يقدر يساوي يعني ديمونستراسيون، il a une démonstration ici. هنا التورسور دو جي بارابور ا ك بلس le torseur de K par rapport à I plus le torseur de K par rapport à I. هذه هي يعني عندكم الحق تستعملوا الكومبوزيسيون ديال واحد لا رومارك مهمه بغيت نعطيها لكم، وهي التاليه اللي غادي نختم بها الفيديو، هي انه هاد التورسور ماشي خاص بغير بلي ليزون ميكانيك ولا غير بواحد لي موفمون بارتيكولي، لا التورسور هو واحد لوتي تقدر تاكسبريميها في ان موفمون كيلكونك ياك. علاش؟ شنو خصك دير الا بغيت واش خصك تيدونتيفي الا بغيت ان موفمون كيلكونك؟ خاصك غير تحدد لو فيكتور. عندك دو شوز خصك تحددهم، حدد لو فيكتور روتاسيون وتحدد بيان سور لو فيكتور روتاسيون ديال الموفمون كونسيديري، وتحدد واحد الكالكول، تحسب واحد الكالكول. كالكول ديال من؟ كالكول دون فيتاس دان بوين دان موفمون صافي. تحدد واحد الكالكول، تحسب واحد لا فيتاس كيما بالنسبه لا ليزون بيفو خدينا واحد لو بوين كي ابارتيان لاكس باش لقيناها ايغال زيرو تهنينا منها، فهمت؟ تحددوا دونك اون فوا تحدد هاد لي دو شوز صافي راه عندك هذاك لو تورسور ديال داك الموفمون ديالك، لو تورسور كي سابيل تورسور سينيماتيك. اذا عقلوا معايا باش لان غادي تقراو ستاتيك وغادي تقراو تورسور ديناميك وغادي تبقاو تخربقوا، غادي ما تبقاش تعقل على حتى شي حاجه. من دابا ان لو تورسور سينيماتيك باش نحدد عنده فيه جوج ديال الحوايج، فيه لو فيكتور روتاسيون وفيه لا فيتاس. شنو خصني باش نحدد ان موفمون كيلكونك، يعني التورسور ديال ان موفمون كيلكونك نحدد هاد لو فيكتور روتاسيون ونحدد لا فيتاس ديال من، ماشي ديال كلشي، ديال بوين صافي تو سامبل ديال بوين. كي تكون عندك شي حاجه سهله خذ البوين السهله، انت محتاج للزيرو. شحال ما كان في ان تورسور شحال ما كانوا لي زيرو مثلا سي با موا مثلا اكس شحال ما كانوا لي زيرو شحال ما داك التورسور بلو اوتيل على ان تورسور اللي فيه بزاف ديال لي زانكون، كلشي انكون، اكس هنا ايغريك هنا زد هنا كلشي انكون.
اذا كل هذا كان يتعلق بهذا الفيديو. اتمنى ان تكونوا استفدتوا. لا تنسوني من صالح الدعاء. الله يوفقكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.